اذا دقيت لفاليريو شو بتحس اول كلمة بيقول لك اياها؟ بتشارط انه رح دق له هلا واول كلمة رح يقول لي اياها ايه بوب قل لي. ايه بوب قل لي. شفته؟ شفت شو قلت لك؟ وهلا رح دق لشربل، اول كلمة رح يقول لي اياها ايه بوب في شيء؟ ايه بوب في شيء؟ بالنسبة لتينا؟ انا تينا ما بدق لها لما يكون في شيء، فبقى هلا بتتوقع ردة فعلها. عم دق لها. خير. شو قلت لك؟ انا ما بدق لها لما يكون في مصيبة، فبقى هيك بترد علي خير، ما في شيء سلامتك. وبالنسبة لفريدي شو قولك؟ فريدي كل مرة بدق له بيقول لي بوب 10 دقائق بحكيك، شيء اصوات انفجارات، شيء ambulance، شيء حدا عم بيموت، شيء ما بعرف شو. خلينا نجرب هلا. ها؟ إيه؟ 10 دقايق وبحكيك، انا بالمخفر هلا. بالمخفر. ومين اللي ما بيرد؟ اكيد ريبيكا، بس حجرب انا وحظي. ما بترد، no way ترد. طب وانطونيلا كيف بترد عليك؟ انطونيلا ما بتعيط لي بوب، بتعيط لي بغير اسم، خلينا نشوف شو هو. شفتي شو هو الاسم؟ بوب انا. انت اول ما تدقي لي ال10 ثواني ما بفهم عليك شيء لانك بتحكي بسرعة.